Mes chers étudiants de la première année, section de la langue française, à la faculté de pédagogie de Port Saïd. Bonne soirée et bienvenue à nouveau. J'espère que votre santé est très bien et tout va bien en général. Maintenant, on va commencer le premier cours en ligne de notre méthode l'expression écrite. Nous allons expliquer une partie théorique très importante et très simple en même temps. Nous allons parler des étapes d'écriture, les étapes que nous devons les suivre pour rédiger un texte correct. طيب. Et هي بقى les étapes d'écriture ou le processus d'écriture. Les étapes d'écriture se divisent en 5 étapes. ايه هي بقى les étapes d'écriture اللي هي مراحل الكتابة أو بمعنى تاني عمليات الكتابة. يعني احنا لما بنيجي نكتب ايه الخطوات اللي احنا بنتبعها علشان نكتب تكست مظبوط. مش بنكتب بشكل فوضوي أو مش بنكتب من دماغنا، لا، هو في خطوات محددة المفترض ان احنا نتبعها علشان نكتب تكست مظبوط. نبدأ مع بعض. Les étapes d'écriture se divisent en 5 étapes، يعني مراحل الكتابة بتنقسم إلى 5 مراحل اللي هم إيه بقى؟ Premièrement, la planification. La planification, c'est-à-dire se préparer à écrire. يعني إيه planification؟ planification يعني التخطيط. يعني أنا في مرحلة التخطيط بعد نفسي للكتابة. So préparer à écrire يعني بعد نفسي للكتابة. طيب بعد نفسي للكتابة إزاي؟ يعني بقرأ عن الموضوع، بطلع الموكلي، بطلع أفكاري، بكتب إيه الحاجات اللي أنا أعرفها عن الموضوع، بحدد أنا بكتب لمين، مين الديستيناتير بتاعي، وإيه نيتي في الكتابة. فمرحلة التخطيط دي بجمع معلوماتي عن السوجي اللي أنا هكتب عنه. طيب. Deuxièmement, la rédaction, c'est-à-dire faire des ébauches ou des brouillons. يعني إيه des ébauches؟ يعني مسودات. طب يعني إيه des brouillons؟ نفس المعنى، مسودة. عارفين لما بنيجي كده نطلع أفكارنا على الورق كروكي بنكتبه في مسودة، نكتب كده الأفكار بشكل كروكي وبعد كده بنبدأ ننظم أفكارنا ونكتب بشكل سليم ونجمع الأفكار بشكل منطقي. يبقى premièrement في planification se préparer à écrire بعد نفسي للكتابة. deuxièmement la rédaction اللي هي مرحلة الكتابة نفسها، الكونتونيو بتاعنا بتاع التكست. بعمل المسودة بتاعتي اللي هي بجمع أفكاري، بكتب بشكل كروكي وبعد كده هنظم وهصلح وهراجع وهنشر في النهاية خالص. طيب troisièmement la révision، مرحلة الريفيزيون المراجعة، c'est-à-dire relire، طبعا relire le texte et vérifier pour corriger. relire le texte et le vérifier pour corriger يعني إن أنا بعيد قراءتي للنص وبتحقق من صحته. من صحة إيه بقى؟ من صحة الأفكار. هل الأفكار منطقية ولا غلط؟ بحذف الأفكار الغير منطقية وبثبت الأفكار المنطقية وبزود عليها. ففي مرحلة الريفيزيون بعيد قراءة النص وبتحقق من صحته. طيب quatrièmement la correction، c'est-à-dire corriger le faute d'orthographe et de grammaire. في المرحلة دي أنا بعمل إيه؟ بعمل correction للفوت d'orthographe، يعني فوت d'orthographe اللي هي إيه؟ اللي هي الأخطاء الإملائية، et de grammaire والأخطاء النحوية. يبقى إذن أنا هنا بشوف الاستركتور بتاع النص، بشوف بناء النص بتاعي، في زمن مش مظبوط، في كلمة مش مظبوطة، الاستركتور de la phrase مظبوطة ولا لأ. دي مرحلة الإيه؟ الكوركشن اللي هي التصحيح. cinquièmement l'étape
de diffusion أو publication، مرحلة النشر بقى أو التوزيع، اللي هي préparer la version finale du texte. préparer la version finale du texte يعني إيه؟ يعني préparer أعد la version finale النسخة النهائية للنص، يعني بشوف بقى إيه النص في شكله النهائي بيبقى إزاي. يعني بكتبه بشكل جميل، بكتب بخط حلو، بنسق الباج بتاعتي، بعمل الميزون باج يعني تنسيق الفورماتنج بتاع الصفحة. لو خطي وحش بكتب على الأورديناتور على اللابتوب. ففي المرحلة دي مرحلة بقى إيه النسخة النهائية الفيرزيون فينال. طيب علشان نلخص بقى الكلام دوت ممكن نعمل ريزومي للبروسيسوس ديكريتشور دي كلها في الرسمة اللي قدامنا دي. في المرحلة الأولى البلانيفيكاسيون دي بتبقى avant la rédaction قبل الكتابة. الريداكسيون نفسها اللي هو الكونتوني أو البروميي إيبوش دي تكست، المسودة الأولى للتكست أو الفيرزيون إنيسيال للتكست، النسخة المبدئية للنص. بعد كده تروازيام إيتاب الريفيزيون، بعمل ريفيزيون لإيه؟ لليزيدي والستركتور دو لا فراز. وفي الكوريكسيون هنا بقى بشتغل على اللونج نفسها، المود والطون والجرامير والفوت دورتوغراف. وفي السانكيام إيتاب اللي هي الديفوزيون اللي هي مرحلة النشر، بشوف بعمل هنا ايه الفيرزيون فينال دو تكست النسخة النهائية من النص. بكده احنا اخدنا مراحل الكتابة او البروسيسوس ديكريتور، عمليات الكتابة. طبعا الجزء دوت حفظ، هو جزء نظري بس احنا حاولنا ان احنا نبسطه ونفصصه قد ما نقدر، واتمنى تكونوا فهمتوا والموضوع بسيط. وقابلكم في المحاضرة الجاية.